في رواية أخرى أو لفظ آخر عن عائشة أيضا نجده مرويا عن البيهقي وغيره، كما ذكره ابن كثير في سيرته في الجزء الرابع الصفحة 446. تقول عائشة: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وهو يصدع وأنا أشتكي رأسي. دخل في حالة مرضه، فيه صداع كما قلنا، حالة حمى وصداع، مرض عادي، لكن تطور الأمر بعدما وضعوا هذه المادة الغريبة في فمه الشريف. دخل علي رسول الله وهو يصدع، وأنا أيضا في المقابل كنت أشتكي رأسي، أيضا أنا كنت أعاني من وجع في الرأس، من صداع في الرأس. فقلت: ورأساه. فقال النبي: بل أنا والله يا عائشة ورأساه. أنا أعاني، لا أنت. أنت على وشك القيام بجريمة عظيمة. ثم قال: وما عليك لو مت قبلي فوليت أمرك أو فوليت أمرك وصليت عليك وواريتك. رسول الله لما سمع عائشة تقول ورأساه، هو قال: والله أنا ورأساه، بل أنا والله يا عائشة ورأساه. ثم قال: يا ليت تموتين قبلي وأفتك منك، وما عليك لو مت قبلي فوليت أمرك وصليت عليك وواريتك، دفنتك، يا ريت تموتين قبلي وأقوم بهذه الأعمال لك، لا تخافين، مستعد أن أصلي عليك كما صليت على رأس المنافقين عبد الله بن أبي بن سلول، مستعد بأن أدفنك وأواريك، مو مشكلة، ولكن أهم شيء أن تموتي قبلي حتى أرتاح. فقلت، عائشة تقول: والله إني لأحسب لو كان ذلك لقد خلوت ببعض نسائك في بيتي من آخر النهار. فضحك رسول الله صلى الله عليه وآله. تقول عائشة: لو أنه بالفعل وقع هذا، أنني مت قبلك وأنت كما تقول ستأتي وتجهزني وتصلي علي وتدفني في نفس ذلك اليوم، إذا أنا مت في أول النهار قبل أن يأتي الليل، قبل أن يحل الليل، في آخر النهار ستخلو ببعض نسائك في بيتي، تأتي بنسائك الأخريات في بيتي وتخلو بهن كما يخلو الأزواج بأزواجهم بزوجاتهم، هكذا. يعني يكون يوم فرح وعيد وسعادة لك، يكون يوم عرس لك. وهذا ورد بالنص في أحاديث أخرى عن عائشة تتحدث عن نفس هذه القضية، لكن اللفظ فيها هو قولها: والله لو وقع ذلك لكنت في آخر النهار معرسا ببعض أزواجك، يكون يوم عرس لك، لا أنك ستقيم علي مجلس عزاء، لا أنك ستحترم ذكراي، فيعني يعني على الأقل تبقى كم يوم في حالة المصيبة والعزاء، لا، في نفس اليوم تعرس. رسول الله صلى الله عليه وآله لم يرد عليها ولم ينفي ذلك، بل ضحك ضحكا، تبسم تبسما يفيد صحة هذا الذي تذكره عائشة، تقرير.
تقرير نبوي أن رسول الله صلى الله عليه وآله أبدى ضحكه، أي أنه بالفعل يقع هذا. بالفعل لو مت أنت قبلي لكان ذلك اليوم يوم فرح وبهجة لي. وهذا المقطع من الرواية كاف لنفي ما يزعمه المخالفون من أن رسول الله صلى الله عليه وآله كان عاشقا متيما بعائشة، وأنه كان في أواخر أيامه يقول: أين أنا غدا، أين أنا غدا، يريد بيت عائشة، يعني ينتظر يحسب الأيام والساعات حتى يكون في بيت عائشة حبيبة القلب. وأنه كان ينص على أن عائشة أحب نسائه، كما رواه عمرو بن العاص لعنه الله في صحيح البخاري وغيره، أنه سأل رسول الله بعدما رجع من غزوة ذات السلاسل أو معركة ذات السلاسل: أي الناس أحب إليك؟ قال: عائشة. قال: فمن الرجال؟ قال: أبوها. والعجب كيف يقبل المخالفون بمثل هذه الرواية عن عمرو بن العاص، وعائشة كانت تلعن عمرو بن العاص، كما ورد في مستدرك الحاكم وغيره أنه لما اكتشفت عائشة أن عمرو بن العاص كذب عليها في قوله أنه هو الذي قتل ذا الثدية رأس المارقة دون علي عليه السلام، قالت: لعن الله عمرو بن العاص، فإنه زعم لي أنه قتله بمصر. فالملعون على لسان عائشة نفسها يؤخذ قوله؟ يصدق؟ ثم عائشة بنفسها في روايات أخرى، أحاديث أخرى صحيحة أخرجها أعلام المخالفين في صحاحهم ومصادر الحديث عندهم، لما سئلت: من أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وآله؟ قالت: فاطمة. قالوا: فمن الرجال؟ قالت: بعلها. فهي تكذب ما يروى في شأنها من أنها كانت أحب الناس هي وأبوها إلى رسول الله صلى الله عليه وآله، لكن المخالفين عميان.